عليكم اختي، اللي حاب يشترك يشترك، واللي حاب يدير لنا like مرحبا بكم. Bon، اخر خبر قال لك شوف، الملاكمة الايطالية انجلينا كاريني تعتذر لايمان خليف. باينة باللي دارت dégâts هذه الطليانيه، parce que الهضرة اللي هضرتها، parce que هي ما حملتهاش، parce que 45 secondes، 46 دقيقه، راح تقول بكاو، تنجم تقول بكاو. قالت هضره هذا ليس عادل وكذا، بدات تهضر هضره وشغل حبت تتهمها، كنت تعرفوا باش شام يهضروا على الملاكمة الجزائريه. المهم اليوم خرجت باعتذار وقالت لهم ماذا بيا نعنقها وماذا بيا تدي la médaille d'or. هذه اخر ما قالت، تسمى راهي في الصحف، راهم يهضروا في الصحف الرقمية شام يهضروا، parce que كثروا بزاف على الهضرة هذه، parce que كي جات algérienne، parce que كون جات من بلاد واحدة اخرى والله ما يهضروا هكذاك. كي جات تقول عربية وجزائريه ثاني.